ماذا لو كانت القطط بحجم النمور؟ تخيل أن قطتك الصغيرة اللطيفة تتحول فجأة إلى وحش مخطط وضخم بحجم نمر. لن يكون اللعب معها آمنا بعد الآن. مجرد حركة ذيلها قد تسقط كل ما في الغرفة. المدن ستغدو مليئة بقطط عملاقة مخططة تتجول بين الشوارع وتجلس فوق أسطح المباني مثل مفترسات رهيبة. الأثاث لن يصمد والحيوانات الأخرى ستختفي من الخوف. لكن رغم ضخامة حجمها وقوتها المهيبة ستظل هذه القطط مرتبطة بالإنسان، تمنحه الحب والحنان، ولكن بحذر شديد.